جمعة مباركة. J'espère que vous allez bien. صحتكم ça va. على بالكم les produits cosmétiques, enfin ماشي les produits, كي يكونوا هكا كيفاش يقول لك eau de rose ولا même les crèmes, نحب نديرهم فريجيدير. ما على باليش علاش, صيف ولا شتا, شغل كي نجبدهم فريجيدير نحس la peau تاعي هاي مع ميت روحي, نحس la peau تاعي كيفاش يقول لك تنتعش. واش راكم؟ Ça va? كيفاش راكم؟ عباكم جاب لي ربي ما كاش بزاف سخانه, parce que وليت كي نشعل ال climatiseur في الليل شوية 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 الانسان يحس بالبرد, ماشي هذيك السخانه اللي تغم. ان شاء الله بالك هذا اوت يجي خفيف علينا ان شاء الله وعليكم. Sinon شاكو دايرين فيها؟ انايا حالة ما على باليش نقول لكم حالة شكون. Jamais حسيت بهذا الاحساس, des hauts et des bas. Des fois ولا غير ما نقدرش même pas نوض ندير حاجه.